مشاهدينا الكرام، اهلا وسهلا، مرحبا بكم، طبتم وطاب مساؤكم في هذه الحلقة الجديدة من برنامج Grandi Stars. بالحق اليوم Grandi Stars au pluriel، خاطر اليوم الحصة استثنائية وحضور باش يكون متعدد. زوز اجيال باش يكونوا ضيوفنا اليوم، جيل السبعينات وجيل الثمانينات. زوز اجيال هذوما عطاو l'Étoile وعندهم خاصية وميزه ميزتهم على الاجيال الاخرين، تنعرفوها تباعا في حلقتنا. مانيش باش نطول عليكم برشا. ضيوفي اليوم باش يكونوا كلهم ما شاء الله نجوم. donc البداية باش تكون بالكابتن والقيدوم، الجناح النفاثه كما يعرفوه، كبداية الكابتن صلاح القروي. مرحبا بك سي صلاح. بيك، عايشك، بارك الله فيك. كذلك باش يكون معنا الكابتن عبد الرزاق الشابي، ومن لا يعلم عبد الرزاق الشابي ومن لا يعرف عبد الرزاق الشابي. مرحبا بك سي عبد الرزاق. مرحبا بكم ومرحبا بالخير. في نفس الجيل كذلك، جيل الثمانينات، باش يكون معنا الكابتن رياض عمارة. مرحبا بك خونا رياض. مرحبا بك، مرحبا بالمستمعين. Donc شرفنا برشا تكونوا معنا اليوم، برشا حديث وبرشا استثنائيات في حوارنا اليوم، باش نبداوها تباعا مع ضيفنا سي صلاح القروي، اللي من لا يعرف سي صلاح القروي هو من مواليد 1951 بسوسه، ولد الكورنيش وما ادراك ما الكورنيش، ولو انه في الفترة ذيك ما فماش برشا حوم. احنا عندنا الكورنيش، عندنا بلاد العربي، عندنا بير شباك كذلك. يعني هي بطبيعتها سوسة كانت صغيره، يعني هذوما تقريبا ثلاثة حوم المعروف برشا، معروفين برشا برشا. donc البداية كما قلنا باش تكون بالكابتن صلاح القروي. مانيش باش نقول للي ما يعرفش صلاح القروي، ولكن اللي ما يعرفش صلاح القروي بالنسبة لل génération جديدة هذه، الجيل الجديد ما يعرفش شكون صلاح القروي. كما قلنا الجناح ومن مساهمين في ملحمة الارجنتين مع الكابتن عبد الشتالي. donc بداياتك في سلاح في l'Étoile كيش كانت؟ كان كل اللاعبين الكل صغير، اختاروني من الحومه، هزوني، مشيت انا عمري cadet. الاختيار كان من طرف normalement احنا برشا ضيوف، خليني نقول من جيل الثمانينات تقريبا، يعني بداوا في السبعينات نتاعهم. الاختيار الاكثرية كان من المرحوم بوراوي سرحان ومن حسون الدين قزدي. سي صلاح، شكون اللي اكتشفك في الحومه؟ والله مكتشفني ملي انا صغير ونعيش مع رياضه، نعيش مع سي سيلي الله يرحمه. الله يرحمه، نعم. ولده كمال كورجيه وال Patriote، 200 متر على دارنا، وبدينا نكوروا في ال Patriote، نلعبوا في ال Patriote. البداية كانت في ال Patriote. ما صحتش، ما عملتش voilà. licence. فهمتك. ونكور في الحوم خمسة ستة ماتشات في النهار. هملنا من القراية، ما مشينا، ما نكونش كور، ما نكونش كور. واكيد راك تمشي لل local محي الدين، ما تمشيش؟ لا لا لا، ما نمشي لحتى بقعة. ال Patriote ولا نلقاو كي بوسط توا ذاك ال terrain تاعنا ولا ال terrain تطل. معقول. فهمت. سي رشيد السيلي الله يرحمه حدا ما licence. عثمان جناح، نكوروا مع بعضنا. معقول. في الحوم جاني بوه الله يرحمه سي بشير، شدني وهزني لأمي، أعطاها 5000 الله يرحمه الزوز، قال لها تو تمشي تصحى الورقة هذه. مشيت مع أمي، لعبت 4 شهور cadet، بعد طلعوني les espoirs. كي طلعت من les espoirs، ما كنا cadets ما نعملوش préparation physique، direct كرة من نهار الأول، كرة من عند سي حسونة الدنقزي من نهار الأول. ولات préparation physique ودور دور برا ودور دور برا. دخلنا البيت السيراني، ولات حومتي هارون عاشور ونص في الحفص. كنت مع السيد، مش لازم نقولوها، يستخدم حصلنا بتاع بيليك، عطينا نكوروا دور دور برا دور دور برا. بطبيعة الحال ما نفهموش شنو معناها préparation physique، احنا نعرفوا كان الكورة بامبي، كورة وشوت. طالعين باش نلعبوا كورة. هكا. قال لي ما عادش يجي بروح. الممرض طردني وعطاني كف زاد قاعد على البلاصة. هو كان حبيب منذ الله يرحمه وينعمه. رحت شتاري جارنا ولد حمد، قال لي شو بدك انا؟ قلت له طردني سي الحبيب. عداوني على ال conseil discipline. كيفاش تقول كلمة دي مش تقولها يا على سي الحبيب؟ قالوا لي ما نمشي اطلع ترانا مع ال seniors وين يبعثك الممرن، واني عمري cadet. 17 16 عام. 17 سنة وشهر. بالضبط. قالوا لي مرة كي اطلع ترانا مع ال seniors، قلت له وقتي راني monsieur درونوفاك، monsieur درونوفاك روح لبلادو باش يرجع، الشتالي راني في ال minimes. درونوفاك كي روح لبلادو بعث تليجرام اللي ماهوش جاي، مرته مريضة ولا أمه مريضة. شتالي كان راني في ال minimes، معناتها هو ال senior direct. طلعت انا مع ال seniors هذا سي حامد الله يرحمه، نعم الرئيس. نعم. قال لي وين يبعثك الممرن، cadet ولا junior ولا espoir، امشي. مشيت نترانا مع ال seniors، فكيت بقعتي قعدت senior direct. كان عام؟ عام 71. 71 كانت الانطلاقة مع صنف الاكابر في نجم الساحل. كابتن عبد الرزاق وكابتن رياض، تقريبا كابتن عبد الرزاق كان سبق رياض بزوز مواسم بحكم فرق السن بيناتكم. لا احنا قد قدم تبقى، احنا بدينا قبل. صح قبلي. صح قبلك. خطفونا على بكري احنا في l'Étoile، مرة 9 سنين 10 سنين هكاك، وعملنا tournoi، ما زلنا في الخطوة الاولى، قالوا لا صحح. وقتها كانت كابتن العيون ديما موجودة، تو المراحيم هذوما سي حسون الدنقزلي وسي بوراوي سرحان. سرحان وكان سي رزوقه بن عبد الجليل. بالضبط، كانوا هما يلقطوا فيكم معناها من حومه من stade stade. زاد موجود معاهم. موجود. لا يعمل des tournois. صح. période يعني فيها نحكي، عملوا tournoi يجيو يخطبوا من اللاعبين. دوي سرحان الله يرحمه. برشا ملاعبيه دوي كانت قبل خاطر البطاحي برشا من صح. الغربة من terrain البحر بالجندار من حفرة حبس من terrain العسكرية باب الجبلي، كان فما دوما البطاحي معروف. احنا وقتها كنا دوي احنا من صغير نلعب مع الكبار، خطفونا direct licence وقعدنا نكوروا من l'école football minimes cadet، طلعت junior d'ailleurs كان équipe nationale cadet، وبعد zone les juniors وانا équipe nationale cadet، ومن ال junior à l'âge 17 et demi تقريبا senior. تقريبا القاسم المشترك بيناتكم رياض، حتى بينكم وبين الكابتن صلاح القروي، هو المرور باصناف الشبان، وكانت مرور باصناف الشبان en parallèle équipe nationale، تقريبا ثلاثة تقمصتوا الازياء المنتخب في الاصناف الشبان هكا ولا؟ صحيح. يعني من ال minimes تقريبا حتى نقول يعني فما شكون ال senior كيما الكابتن عبد الرزاق والكابتن صلاح يسبقوا، انت رياض وصلت لل senior équipe nationale؟ لا، بالنسبة لي يعني كي الناس الكل اللي يلعبوا في الأحوام قبل كانوا يختاروهم الأحوام، نلعبوا الأحوام tournoi، وفما مرة سرحان وحسون التلفزني كانوا ديما يدوروا après tout ولاد حومة، ومرة سرحان ولد حومتنا يعرف من غادي، قال لنا يجي باش نتستيو في ال stade، stade لامين، مشينا وشاركنا وقبلنا كي الناس الكل وصححنا، دخلت direct في l'école وانطلقت من l'école minimes حتى للمكان. كيف كانت البداية مع سي بوراوي سرحان ومع سي رضا الزواغي؟ الناس كل هذاك تعدات، الناس كل تعداو عليهم الحقيقة. الملاعبيه تعداو على بوراوي سرحان وحسون التلفزلي ورزوقه، معناها ظاهرين معناها كل les éducateurs. واكيد انتم سي عبد الرزاق وسي رياض، بما انه الكابتن صلاح القروي فايتكم حتى في العمر وفي les catégories، تتفرجوا عليهم تلعبوا انتم في les jeunes. Voilà احنا كنا صغار في ال minimes تقريبا. بايك الطيب نويره الله يرحمه كان هو اللي لاعب les ramasseurs، يختارونا احنا catégorie اللي فاهم زاد شوية ذكاء، ماك تعرف انت مش تحطوا ramasseur برا faire plaisir، لا يحطوا جماعة ذكيين وقتاش تضيع الوقت وقتاش. صح، وقتاش تعطي الكره ال joueur جمعية كراحه ارزم شوية يلزم الخبز. هوني عندنا فيهم برشا جمعيات اخرين يا كابتن. وقتها سي سلاح والطرحه نتاعو الكل يلعب واحنا ramasseur وقتها مازلنا، خاطر هو وقت اللي 71 انا وقتها école. صح. l'âge هذيك بدينا احنا نشدوا لهم des ramasseurs، نبداو فرحانين نمشيو قبل بساعتين. يعطينا ساندويتش ويتراسي لنا terrain. وانت تقف هنا وانت لهنا وانت لهنا. بالحق حاجة كبيره، حاجة كبيرة بالحق، انسان يتفرج على النجوم. هذاك علاش قبل كانت ديما فما القدر. ديما الصغير يقدر الكبير. حنا طلعنا senior، خلطت انا على سلاح وخلطت على بن بكا عياش، شكون؟ انور الشريف. حامد كمون. لا، اللي خلطت عليهم معناها هذوما شكون؟ حامد كمون. بن عزيزه. الامين رؤوف. سي حامد. معناها الطرحة هذه نعيطوا لهم يا سي. تحشم تقول يا احترام سي. احترام، فماش ما تنجمش تقول له باسمه، شنو الكلام هذاك هذا؟ هو القدر، قعدوا هما يحترمونا احنا نحترموهم، هو كي راك تحترمه هو بده يعاونك ويدخلك في الجو. خاطر احنا وقت جا سي عمار الله يرحمه، وقت سي سلاح عنده problème في الجنوب، تطلع كمال قابسي قبلنا. من بعد جيت انا، ومن بعد خلطت الحسومي، خلطت الوحش، خلطت عمار، خلطت الطرحة هذيك. احنا كنا محظوظين في ال poste هذاك، كان فما وقتها شوية vide، وقتها كان سي سلاح رجعوه يلعب l'axe. باش نجيوها تباعا في حلقتنا هو من يحكي لك بعد. على خاطر خير مني يعرف. صحيح. رجعوه هذيك اخر carrière باش نوصلوا لها من بعد. مراد. لا، مش اخر carrière، لعبت في l'équipe في trois postes في l'Étoile. لعب في trois. نحكي اخر حاجة هي انك رجعت متوسط ميدان ومن بعد تالي axial. لا، بديت libéro. بالضبط، هذه البدايه. وبعد milieu terrain، بعد ليبرو. هذا ايش قلت لك يعني؟ ال poste اللي ناخذ نمشي فيها international. صح. الكابتن 71 سي صلاح، البداية مع صنف الاكابر وما بديتش برشا باش توجت بلقب مع مجموعه، وكان نبداو نسمي فيهم نخاف لا ننسى الاسامي الحقيقه، يعني انا عندي المعلومات الكل، يعني مجموعة خليني نقول كانوا سابقينك حتى في العمر، اكبر منك، وكانوا البلاصة كانت غاليه، يعني كي تلقى روحك انت جنب جنب مع المرحوم محسن حبيشه. ما كانوش يعني كي بديت نلعب ما كانش 11 joueurs هاكم هما، تضرب واحد تلعب 10 joueurs. ما كانوش. تشكيله مقابله ومعروفه. صحيح. فماش تبديل. فماش. ما فماش، يعني كي تقول تلعب 11، تضرب واحد تلقى تلعب 10. كي تقول مش 12 على البنك. لا، من بعد ولات. يعني رياض، يعني التشكيلة كانت البنك ما في حتى remplaçant، البنك فيه المسؤول والله أول مرة والطبيب نسمعها. أوي. وال kiné. تلقاهم قد قد، يعني كي يغيب ممكن توتيش التشكيلة تبدل فيها بين مرة محمد العابد ومرة حبيب بيشه مثلا، exemple مع سي محسن. بكل احتراميتي ليه ما لعبش. ما لعبش برشا خاطر التشكيلة مقابله. خاطر مش التشكيلة كان مقابلة. ثم 1000 واحد من لاعبيه. نحكي على l'axial dommage. مثلاً. والله dommage. اما تشوف l'arrière droit سي بوغيلا، تشوف ثلاثة المالقي منا، تشوف الحديجي، تشوف اليمين، تشوف عفوا بن عزيزه منا، تشوف سي صلاح على اليمين، يعني البلايص مقابلين. كي تقول تشكيله تاع السبعينات البلايص مقابله، الاسامي مقابله، جنيح عظومه، هذوما هما الاسماء، فهمتني؟ donc اندمج فيهم الكابتن صلاح. لا، انا لعبت مع العجرود الله يرحمه ونعم. الله يرحمه، نعم، الحارس مرمى. حارس مرمى مع علي المسيكني. لعبت مع سي على اليمين سي عبد الحميد بوغيلا. ربي يشفيه. سي سيد قحبيش. سي حماد الزواوي، سي منصف جنابه. ما شاء الله. سي محسن حباشه. سي عثمان جنايح. عمر عثمان presque فرد مدة انا هيك. هو يزيد عليه عامين، اما بدينا مع بعضنا. جنايح هذوما بيشا. سي اسماعيل. اسماعيل خلط علينا خلوط. اصغر منك. اسماعيل مشى لالمانيا، سافر لالمانيا برونشفايك. وكان يلعب اسماعيل avant-centre. مشى لبرونشفايك وجا يلعب مع Sport et Travail غادي يولي راني فيه سي بورا سرحان. فهمتني؟ وفى ال contrat نتاع الخدمة نتاعو. جا رادو اسمه بورا سرحان stoppeur، يلعب stoppeur arrière central. قعدت تعدى طول arrière central. تعدى arrière central، موسم 72، موسم اول بطوله كنت موجود فيها بطبيعة الحال سي صلاح. يعني بداية المسيرة نتاعك مع l'Étoile، اول موسم في خليني نقول ثاني موسم تلقى روحك متوج بطوله. باش نرجع كابتن رزوقه وكابتن رياض، قلت علاش بكري زوز اجيال هذوما جيل السبعين وجيل الثمانين عندكم حاجة مشتركة. جيل السبعين هز زوز كؤوس ورا بعضهم. يعني الفريق ومكان المهدي. ومكان المهدي، وجيل الثمانين هز زوز بطولات ورا بعضهم. للتو ما صارش الرقم هذا، للتو ما صارش في منذ تاسيس ممكن l'Étoile. هذا التاريخ. وقت اللي l'Étoile عملوا فيلم. مش لازم نسمي اللي عمل الفيلم. ربي يهديه نقولوا احنا. يا ودي يهديه، منقوص. هم اللي قالوا له زاد. هم قالوا له. يعملوا فيلم يجيو génération اللي هي génération تاع الثمانينات اللي هي deux coupes، deux championnats، coupe maghrébine، coupe ما نعرف شنو، مولى المنتخب معناها عن ستة ملاعبيه. تجي انت ما تحطش التتروات في فيلم. ال génération الوحيدة اللي في التاريخ على حسب ما نعرف يعني هي اللي هزت deux championnats de suite اللي هو تعرف ال coupe هزينا deux coupes احنا. 81. بينهم عام راحه. بينهم عام هزينا، اللي بعده هزينا. بخلاف اللي تفرج. هذوما بخلاف اللي شحال. احنا نحكي توا الواقع. اللي تهز. وقت اللي تهز انت deux championnats de suite معناها يوريك ال génération قوية وصحيحه. باش تهز championnat كيما قال سلاح وقت اللي 72 معناها من اول العام تبدا شاد، راهو الناس كل ضدك. Bien sûr. مش match coupe. Match coupe فيه ضربه حظ تنجم تكون. كانت قبل جمعية من division 3. واحدة في ال nationale. وجيت نحاها تفسخ تاريخ اللي هو فيه اسامي، معناها اسامي كبار، نسمي لك الطرحة، معناها تجي تشوف فتحي العريش الله يرحمه، حفظ الله، رضوان بويدر، منذر المهيري، هذوما القوله، تشوف الهاشمي الوحشي، تشوف سالم الجزيري، تشوف النفاتي، تشوف عبد الرزاق الشابي، تشوف حبيب الشريف، تشوف قرنة، تشوف رضا بالخيرية، تشوف كمال الجابسي، كمال محمد الجابسي، طرابلسي، تشوف محمد طرابلسي، نجيب تشوف البريقي. كمال العزابي، تشوف نجيب البريقي، تشوف منير بوقديدة والكل حكيم والكل. براهم وخالد. معناها فهمتني génération كانت قوية. صح، اي عمده، اي. بوقديدة خلطت علينا. فتحي بودريقه كذلك. فتحي بودريقه، معناها اسامي سامحوني. مش لازم ننساو معذرة اذا كان نسينا اسم ولا اي. منتصر ما شاء الله، اي. هذوما منتصر عمار دابا كان صغير، منتصر كان من اللاعبين اللي كان فزع. نجيب بوزرة، حبيب بوزرة، كل. هذوما بعد جاوا les jeunes اللي خلطوا علينا طرحه اخرى، bon ما سميتش الاسامي، لكن الاسامي هذوما اللي مولين l'équipe nationale على الاقل فما ستة سبعة جاوا l'équipe nationale. وشدوا معناها période. تجي انت في فيلم اللي يمثل l'Étoile على خاطر سي فلان وسي علان، مش لازم نقعد نذكر، احنا انا واقفين في الساحة الرياضية والحمد لله وهما ما فماش. والحمد لله، صح كابتن. علاش؟ خاطر احنا نحبوا جمعيتنا، وعبد الرزاق الشابي كل رئيس جمعية جاء وقفت بجنبه ويعرفوني، انا نحكي personnellement على روحي، مش نتكلم بس في سلاح ولا بس في سلاح. انا ما نطلعش في التلفزيون نقدح في الجمعية ونقدح في الكبارات نتاع الجمعية. فما احترام. لا سبيل اليه، احنا ذا تربينا كذا قعدنا كذا. Oui. نحبوا جمعيتنا ونعاونوا جمعيتنا، وقت اللي ربي ناب علينا بشوية فلوس l'Étoile اللي عملناها في اسمها عاونا. معقول. يلزم مش مزية نحيوها من فمنا ونعطيوها للجمعية. ولدي هاونا كيف كيف مربي هاونا توا في جرتهم مش عندنا فيه، وهذاك خاطر وزاد كيف كيف مبلي. احنا ذي امنا، تجي انت تفسخنا ولا تحب تفسخنا ما تنجمش. هو يفسخ. ما تنجمش. فيلم ولا شنو ثاني فارغ يا سيدي، وين هو الفيلم هذا؟ هو الفيلم كله تفسخ، هو واللي عمله هو اللي قال له اعمل. معقول. هم كلهم تفسخوا واحنا هنا موجودين في الساحة. هذاك علاش لازم l'Étoile نخليوها ديما هي الفوق، واحنا هنا ندوروا تحتها. الناس الكل الظلم نتاع l'Étoile، واللي يقول لك l'Étoile ما عملتش عليها مزيان مش صحيح. نسمع بعض الاخيان بعد ساعات يطلع واحد في برنامجك انت ولا في تلفزه باش يجيبوه باش يعملوا show باش يضربوا بلاد الجمعية باش يضربوا واحد يطلع يقدح في l'Étoile. لا يا سيدي، فما شكون اللي عطاته l'Étoile وعطاه ولاد l'Étoile وعاونوه في ال privé، مش لازم نذكر الاسم، وهو يمشي يعمل باب الفساد ولا يسكر باب ولا يعمل، وبعد يقول لك l'Étoile ما عملتش. الاسامي برشا. مش لازم نذكر الاسامي. عملت l'Étoile هذوما حاجات ما لازمهمش يطلعوا في الاعلام المفروض. هو يكفي انه هذا قمص الزي الساعة، يكفيك فخرا انك تقمصتوا الزي. احنا l'Étoile وقت نوصلوا احنا الطرحة نتاعنا، والطرحه وقت تمشي في المطار، تمشي في البر، في البحر، في وزارة، في داخلية كذا، الناس تحترمك. صح. المكشخين قبل الناس كلهم اللي يقدروك. ال clubistes كيف كيف. صحيح. تمشي للجنوب كيف كيف. باش ب l'Étoile. هذاك تكون ب l'Étoile. صح. وانت كعملت شخصية لروحك زاده خليت الناس تحترمك. تلعب ساعة ونص مش نذبح ويذبحني في ال terrain، ما عنديش مشكل. اما خرجنا من ال terrain الناس كلهم كيان، الناس كلهم قعدنا كبرنا هكاكا، معناها ما ينجم حتى حد يقزم في les générations اللي تعدات هذوما. هذاك علاش احنا توا في les vétérans، انا نتاسف توا كي نجي نلقى vétéran ما لعبش وحده مش مشكل حتى لعبوا في les jeunes، هذايا. Vétéran 70 80، وهذه vétéran زبير والشله وكذا، ولا وانا كنت نمشي معاهم وكذا، يعيطوا لي نمشي بحذاهم. واحدة اخرى كان ما نعرفش عالميه، تمشي ايه بال tricot étoile. علاش ما يمشي كلهم؟ واحدة برك. étoile واحدة برك. فما نعملوا association تاع les vétérans وتشمل الناس الكل، ينجم يجاراها سي فتحي طرابلسي puisque هو actif ما شاء الله عليه. ما شاء الله. وديما à jour، واللي لعب في ال cadets ولا في ال seniors ما يسالش خير. ولدي احنا توا، ولدي ماناش توا. توا جاي احنا باش نكوروا. Non. ماناش توا واحد عمره 60 سنة عامل ligaments croisés وعامل tendon d'Achille وبدنه كله مكسر في جرة l'Étoile، ماناش جاو باش نلعبوا. فما ناس اللي واقفة على ساقات. صحيح. اما هذوك لم الشمل وتكون كعبه برك. يتلموا في خاطر الشيء هذا مثلا كابتن رياض ما نراوش بالترجي ولا ال club ولا لا. صح. لا، المشاكل partout. لا لا، عندنا نشوف فيهم vétérans برك يعني. موجود اما موجود. اما من المستحسن كما قلت سي عبد الرزاق موجود أما مخبي. لموا الشمل، صحيت، ما توريش، لموا الشمل وتكون جمعية برك، ويجي كابتن عبد الرزاق يحضر. كما قلت انا ما نجمش نكور، اما نحضر، ايش بيه؟ وين المشكل؟ إيه، ما عندك parti كان عندنا لاعب يلعب معنا، لاعب هالشيء هذا وسي اسماعيل. هو اللي اسسها الوداديه على حسب الحوار اللي عملته معاه، قال لي انا مشى مع اسماعيل ومشيت مع ال vétérans. بالضبط. كابتن رياض، انت مسيرتك قلنا حتى للصنف الاكابر، عديد التتويجات. كيف كيف. كي كابتن عبد الرزاق، وزوز تقلدتوا يعني شرط القيادة في صغركم à part كبركم، يعني حتى في الصنف. لا، عبد الرزاق. ديما هو favori عليك ديما. لا، عبد الرزاق من minimes Bien sûr. لل seniors هو capitaine. هيك. معناها ديما تتربى عليها ال capitanat، ما يعطيوهاش اللي يجي. شنو هي؟ راهو les entraîneurs اللي تعدينا عليهم ذكيين، من بورا سرحان وانت ماشي حتى توصل سي نجيب، يعرفوا ايش يعملوا. يلقاك انت من الاول انت معناها تجار، تلقاك انت انسان عندك كاريزما وعندك شخصيه. وعندك ال profil باش تكون. صح. واو. تو كيفاش نطلعوا احنا entraîneur؟ كي تو اللي يلعب الكورة كل شيء يولي entraîneur؟ ما ينجمش، مش بالضروره. Profil ينجم يكون entraîneur، فما اللي ما ينجمش. حتى ولو عنده الثقافة الكروية لكن ما ينجمش. هذاك علاش الجو نتاع ال capitanat هذا، احنا عشنا في ال génération تاعنا، شد حسومي، شد الوحشي، شد العبد لله، شد قبلنا رضا بالخيريه خاطر اكبر منا. كابتن رضا. كانت كلها دي. انت في مسيرتك يا كابتن طلعت الصنف الاكابر 79، قلت لي هكا 79 80. صغير. سبقت الكابتن رياض اللي طلع موسم الكاس 80 81. هو للامانة طلعت ثاني عام مع سي احمد عمار عام 80. إيه، لكن كما قلنا في صفاقس تعاقبوا ستة جوارات وطلعونا هاني وسويح وشافع وطرحه ستة ولا سبعة. والمهيري. عملنا السويح، منظر السويح. وشافع. وشافع بن شريفه وذاك الزين زين. السلطان. الله يرحمه. لا لا. اي، ما احنا خلطنا على معناها الطرحة طلعت بعد خمسة ولا ستة عام 80، ما لعبناش، ما لعبتش، ما لعب السويح ولعب سالم الجزيري وقتها، ولعبنا في معروف وقتها، استاد الاولمبي مسافر. وطلعت عام 81، طلعت مع سي محسن وقت طلعني، وقتها الحبيب الشريف كان زاد نسيناه، الله يذكره بالخير. سميته بكري. اي اكيد. اي. لا لا، في التشكيلة الاخرى كان يلعب. موسم الكاس كابتن عبد الرزاق 80 81 مع الممرن محسن حباشه، كنت موجود فيه بطبيعة الحال. اي، بطبيعة الحال، هذاك اول titre. اول titre. اول titre بالمنزه، وتعرف الجو العام نتاع ال finale هذيك، خاطر هذيك صارت فيها سيناريوهات قبلها. اي، ماتش مستير. ماتش المستير. وماتش قبل المستير المرسى. تعرف الظلم. ماتش المرسى. الظلم قبل، كيفاش نعملوا احنا déplacement للمرسى وخاسرين 1-0. وتعاود الماتش. لا لا لا، في المرسى باش يزفر l'arbitre. على deux matchs في بالي انا كارت صار هو. الماتش هذاك خاسرين 1-0، باش يزفر l'arbitre وتجيب بينالتي والريح ضدنا والبلاصه نتاع البينالتي محفورة، تاخذ بالها الناس كلها هربت، يمشي العب ولا تشوفها. ماركينا التعادل، زفر l'arbitre، prolongation، وقت هذول كمال القابسي ماركا الثاني. ربحناهم 2-1. الماتش هذاك كله مشاكل، صعب كيفاش ربحنا بالمرسى، كانت صعيبة المرسى. حفر عندنا. نلعبوا الماتش اللي بعده مع المستير، normalement الماتش يتلعب. اللي يعمل اكثر déplacement voilà يلعب في بلاده. Par kilométrage. يلعب في سوسة. هكا. نلعبوا في الساحة. سي حامد القروي الله يرحمه وزير الرياضة وقتها. يدخلوا فيها جماعة قصر الرئاسة من غادي تاع سي بورقيبة في العهد هذاك، منصور الصخيري. صح. جماعة وردوها من المستير لصفاقس ولا من عشر لصفاقس، في صفاقس. ولات ابعد من سوسة على kilométrage الحكاية وقفت. لا، لا، ذكرها على كيلومتر، يعني ذكرها على كيلومتر. معناها كأن احنا vol d'oiseau وهما صحيح. يمشيو على البر. صحيح. فهمتني؟ ضرب لعب ماتش في صفاقس وصارت ما صارت وقتها والحمد لله. وقتها كي تراها نعملوا في اجتماع فني تاعنا في الجم، نفطروا في الجم ونعملوا اجتماع. سي حباش هذا باش يعمل ال réunion يحل لك الريدوات ويراه في ال train، ما نعرفش قداش عملوا له من واقونة. واقونة. العباد فوق ال train، فوق العباد بالترابوات تاع l'Étoile. Train طويل وتشوفك العالم. سوسة في صفاقس. هكا. العالم في ال train. خزر حباشه قال انا لا عندي لا اجتماع فني لا شيء، شوفوا العباد هذوك. هذا هو الاجتماع. عمرنا شبيك شيء بكي تشوفك الناس برا. oui، حافظ معنا ويخليكم قدام مسؤولية كبيرة voilà. قدام مسؤولية كبيرة. الناس فوق ال train وشادين اثنين ما نجموا يموتوا برشا ناس. نشوفك العباد هذوك مشينا لعبنا وربحنا، خاطر عندنا équipe قوية تمشي تفرض روحها على البرة وفي سوسة وتنجم تربح، وهزينا ال titre هذاك 3-1 وقتها. بعد ما كنا منهزمين. بعد كنا وقت رشيد التونسي مركا but بعد فريد بالحوله. رشيد التونسي. فريد بالحوله صاحب الهدف الافتتاحي امام النجم الساحلي 3-1 وقتها. فريد التونسي، فريد بالحوله. وعلى ذكر فريد بالحوله باش نرجع تو بعدك انت بعد اذنك يا كابتن، باش نرجع صلاح القروي. شو يقول عليك فريد بالحوله؟ لعب ضده ها؟ يقول عليك قال سي صلاح القروي اعجوبة من اللاعبين، وبالحق معناها كان مغرم بك برشا، وحتى في طريقه لعبك كان يقلد فيه فريد، رغم انه اكبر منه سي صلاح تقريبا، اما كان يقلد فيه حتى في لعبه، كان ما شاء الله ديما يمدح فيه ويشكر، يقول لاعب من الساحلي. هما قبل يقولوا فما تميم الحزامي تقريبا نفس الخطة انت وياه، تونس كل تعرف ناس يحبذوا سي صلاح القروي وناس يحبذوا الحزامي. كيفاش لعب؟ الحزامي ما تحملنش بطبيعة الحال، ما تحملنش، مشى يلعب professionnel في مارسيل، قعد 6 شهور في مارسيل، كي جا صح في l'Espérance، بعد على حملان لعب في l'Espérance، كان بناخ نتاعي هك هاي. هك كانت. انت توا بكري جبدنا الكاس نتاع 80 81، زوز كؤوس 74 و75، كان الاولى ضد ال Club Africain والثانية ضد المهدية، الثانية ضد المهدية اللي كانت مهديه يعني فريق بالحق، خاطر ربحتوه على deux parties. فلتو الماتش هما جات في حبيب عمارة في ال perte de temps، الشبكة فجاة ضربها برا. زوز كؤوس كيما نعاودوا نقولها، كيما صار مع جيل الثمانينات مع الكابتن رياض وكابتن رزوقه، اول مرة في التاريخ ولليوم ما صارش عندكم زوز كؤوس كيف كيف، ما صارتش ورا بعضهم successives، اللي هما كاس ضد النادي الافريقي وكاس ضد المكارم المهدية كيف كيف. قريبين اي في بالي بالضبط، واحدة في تونس واحدة في الرباط في المغرب، واحدة نتاع البطولة والاخرى نتاع الكاس، واحدة 73 74 والثانية تكون عام 75، وعندكم كاس فلسطين 73. يعني ما شاء الله رصيد من التتويجات سي صلاح. خوالك باش تكون زاد كيف كيف بالنسبة l'équipe nationale، تكون من جملة البعثة ومن الوفد اللي مشى للارجنتين. شوف الكره فيها زهر سي صلاح. علاش فاهم كيفاش؟ يعني مش معك انت نحكي، non انت تو كنت تحكي لي قلت لي تميم ال remplaçant تاعي. احنا ما نعرفوش تو، يعني انا نشوفوا في التلفزيون، نشوفوا في كره خدمة من الصغر. باهي، خدمة من الصغر موجود، فما ناس خدامه وهاو تقول لك الزوز اجيال، الجيل اللي بحذاك، الجيل اللي بحذاك. سامحني قول لي تو مشيت نهار نتفرج على l'Étoile Espérance Espoirs. باهي، فما واحد مرحوم اسمه البرني وواحد اسمه براتي. وين نشوف نمشي نتفرج فيهم، فما الزوز هذاك ما لعبوش. قلت شبيه ما لعبش فلان وفلان. قصدني البرني الله يرحمه لعبوا. قال لي يا سي سلاح هذاك ابوه عنده موبيلات ما عندوش كرم. ايوه ما فهمتش والله يا عبد الرزاق. قلت له شو معناها؟ قال لي موبيلات ما تنجمش تهز الغلة، ما تنجمش تهز اللحم، ما تنجمش. موجود. الكرهبة ما يطرى شيء. موجود. معناها تو ما عادش، قبل اللاعبية برشا برشا لاعبية، خاطر الناس كل قرايه ونمشي كور.